جايبه طفله، ويني ما جاتش بطلت. non كريم، هيا هبط فاليز. شنو هي تهبط مزيان عاد ضيف هذيك، وانا تونس نفرحوا بالضيف، لازمنا نكونوا serviables على كثرهم ال touristes، هو على الاقل نفرح بها، نمشي نهز عليها الفاليز. ومشيت باش نهز الفاليجه على صاحبتها، شنو شعلت تميت لطفي يا رب، دخلت درجة نتحرك، ومشيت باش نهز الفاليزه على صاحبتها، ويا ليتني ما مشيت، وخرجت صاحبتها. Salut. شكون هذا؟ شكون اللي جاي باش تموت في تونس؟ كريم، هذه صاحبتي. بدي ما صاحبتي فرد عمر كبرت، l'ex نتاع علي الريحي يرحمه. قلت له صاحبتي شكون هذا؟ كريم هيا نروحوا نرتاحوا. وين باش نرتاحوا؟ وين باش نبيتها؟ انا دارنا صغيرة برشا، اسم 1 2 دارنا، باش نبيت؟ انت تقولي نبيتك في السطح. اما كريم مش قلت لي عندك صاحبك اسمه هروس؟ شو اسمه؟ هروس. لا هو طلع له الهروس، هو طلع له الهروس صحيح، اما في باله صغير حروز، ما في بالوش واحدة. تنكلموا انا على يحب ال style هذا، كل واحد وذوقه في العالم. حروز السلام عليكم، بالله قريب للمطار محرز انت. انا طلعت تتفدلك، ايه تتموز جات ما حبت تعمل لي فيلم. شنو هي؟ الفصدق نتاعك؟ جات الفصدق نتاعك. لا لا بالله سكتوها هذه تبص علي من قبيلة بس. خدها نحي لها ال prise، نحي لها ال prise جنبي. من بكري نسوق في ترام. نحي رد بالك باش تزول تجعلني جرة. شوفوا c'est bon يا رحمة الله. الفصدق نتاعك حروز. اي جات الفصدق نتاعك، نوصفها لك بيضة شعرها اصفر. هما الالوان صحاح الحقيقة. اما البلايص مبدلين. اجا واش يهمك؟ جاي فرحان في باله جات قنبلة جيبك المونجيلا بالخاطر، الخاتم والمونجيلا البسهم البسهم، يعني جايك صحة باش خذها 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 المونجيلا بالكل. هذه انا اللهم صل على النبي. ايش حالك؟ لاباس ما شاء الله عليها، ما شاء الله عليها، قنبلة قنبلة يعيشك. نتشرفوا بيك تولي مرت خويا انت يعيشك. ايش حالك يا حاجة يا ميمه؟ لاباس ربي يفضلك يا ميمه، ربي يفضلها لها. انا جابت معاها ام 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 امها فهمتي، يعطيها الصحة مسكنه، خلي تتفرهد قبل ما تودع فهمتي. مسكنه والله العظيم ما كيفاش ما ماتتش في ال pression الطيارة يعني فهمتي، اقسم بالله حاله حاله يظهر لي ميته راهي فهمتي. انا ميته كانت تتكلم تو هذيك تتحاسب قاعدة فهمتي، ظهر عامله الشر في حياتها ربي سبحانه، من مطارات العالم الكل بعضها المطار تونس كلها تكمل حياتها. قداش باش تقعد هي هذه العيشة هذه؟ باش تقعد 10 ايام، 10 ايام ولا لا تفوت 10 دقائق، اما 10 ايام يا صاحبي. هذه المرأة اخزر ثبت اخزر هكا يعني باش نكذب عليك. شوف الصفوريه في وجهها وفي صوابع صخاها فهمتي، شوف صوابع صخاها فهمتي، العبد كي باش يموت والله لحم يشوك فهمتي، صوابع يبسوا فهمتي يبسوا، واخزر كيفاش يابسين، وشوف الصباع الكبير اصفر ومنفوخ، هذيك الروح وحله غادي فهمتي. هات comprendre القصة ظفرها الروح تخرج يا صاحبي، بسم الله العظيم باش توفى. انا من رايي نغسلوها توا، نغسلوها تشليلة تغسلها انا باهيشي، دخلها للاسلام، شهد يا حاجة شهد قبل ما تمشي، خليها تدخل للاسلام على الاقل، شعلينا في جد امها. الفصدق وينه اللي تابعني؟ الفصدق الفصدق. في بالوش هو ذيك الفصدق. حروز برجولية هما جاو زوز من الناس فهمتني، جات انا والفصدق، اما راهو مالح شوية الفصدق اللي فهمت، وهذيك اللي على يسارك الفصدق اللي باش تعدي معاك ان شاء الله 10 ايام. هذه فصدق، هذه زبيبه مكمشه، قال له فصدق. يا كريم تحكي بجدك ولا تفدلك؟ هذه زبيبه كي تمشي تاخذ لوز من الحماص تلقى زبيبه واحد اخر القرطاسه فهمتي لوطا، هذه هي. انا فصدق نتاعك يا حروز، اش تحبني نعمل؟ قالت لي جايبه معايا صاحبتي، جابت امراة كبيرة نطردها، اش تحبني نعمل؟ يا كريم في بالك مشكلتي؟ حاضر فارس الميزن يا حاضر، في بالك بيا تحت في كانون انا، في بالك زوز حكوك كنيفيا في النهار وجايب لي واحدة مهري اكثر مني مسكينه فهمتي. حرام عليك. هذه ندهن لروحي ولا ندهن لها؟ بيت ندهن لها معايا، والله انا على الاقل مهري من بلاصة بركة، فهمتي؟ من راسها لساسها الغبها مهري الهاجه. يا انا عنده الحق، احكي معاه يا انا، في باله طفله صغيرة يحب يعرس بها، واحد جابت له مراة كبيرة. زل هروس s'il vous plaît، كي تروح بها للدار ما تخليهاش تركض على ظهرها، خاطر ظهرها طايب، وما تخليهاش تركض على كرشها، خاطر كرشها طايبه، ما تخليهاش تركض على جنبها اليمين خاطر طايب، وما تخليهاش تركض على جنبها اليسار خاطر طايب. باش ندفن امها بالواقفه انا. بارباكيو جات امها، عباد راقده وانا نقلب كعبه قاروز، هي تطيب منا نقلب للجهة الاخرى، فهمتي؟ ونزيدها ضربه بالفرقيطه، نبدا نتفقد فيها كل ربع ساعة وضربه. يا اختي مهري اكثر منها، انا طايبه نتاعك، كان هي طايبه انا مهري، هي سيبوني عاد ما تنطقونيش. يا عنا خليه يشمك فيه تنرفز، محرز هكا بحذاك تنكلموه باهي 10 ايام خليها بحذاك، وكل الكتاب نتاعها كيفاش تستعملها هكا في الفاليز وجوك به. خليته غادي وخرجت، جاتني انا قدام المطار قالت لي كاكيم راهو الديوانه فكوا لي قضية. شنو هي القضية؟ ممنوعة؟ non كاكيم مش ممنوعة، باكو دواء تقرمشي في الدواء شنو هرطال شنو هي؟ non كاكيم فما مراة زوليه في تونس مسكينه تسخف، بنتها هبطت على فيسبوك اللي امها باش تموت، elle va mourir، elle souffre امها على الاخر، والدواء مقطوع، برشا دوايات عندكم مقطوعين، في بلجيكا موجود الدواء جبته لها، فكوه ما عادش علاش، حتى نكلمهم يعجبكش، شنو هي مراة باش تموت معناها روح نتاع بشر هذايا، راهو نوروهم في الجوجل تنكلمهم نرجعوا ناخذوه. الو السلام عليكم، تفضل خويا مرحبا بيك. يعيشك، الديوانه التونسية خويا. مرحبا بيك، مال الديوانه السنغاليه، تفضل خويا. يعيشك ربي يفضلك. بالله باش نسالك، عندي شكون جات من برا جابت باكو دواء، هي مسكينه تعمل في الخير، فكيتوه لها، ما نعرفش كيفاش نعملوا، نرجعوا باش نهزوه ولا كيفاش نعملوا؟ خويا المسالة هذه عويصة برشا، لازم تمشي لمركز التحاليل الطبية بديبوزفيت، تمشي لل deuxième étage تلقى bureau مدام عايدة، تاخذ ما عندها وصل، الوصل هذاك تهزه للبلديه، تعمل عليه تعريف باللمذه، وبعد تمشي لدفتر خانه تهز 4 تصاور، ولازم الحيط ابيض وراهم يعني ال fond blanc كيف تعمل وال passeport، ومن بعد تمشي تتم مراقبة الادوية نتاعها ونتاكدوا من سلامه يعني المراة اللي هي مش باش تتاجر بالادوية ذوما، ونشوفوا تحليل ال varices يطلعش عندها ال varices، وتجيب لنا 4 تنابر ولادها الكل، يعني كان عندها ماتت المراة، ماتت لازم يعملوا تحليل ADN باش نتاكدوا هما ولادهم مش ولادهم، وبعد نشوفوا انا منطقة يتم يعني دراسة المنطقة ديك، شد الحكاية من سنة ل2 سنوات، ومن بعد نمشيو لديوان قيس الاراضي وسيد الغزلان، تحاول هي تجيب لنا قطة معدنوس يعني باش نفطر خاطر جعت، سامحني باش نبعث الفطور. يا خويا اش بيك معلم، شنو ال freestyle اللي عملته هذا؟ اش بيك مهبول؟ يا تقريبا تقول لي جيب تحليل بوله نتاع راجل عمتك، علاه هكا خو؟ انت المراة.